الغرفة الزجاجية؟ ولك ماكو غرفة زجاجية، هذول يدورون بس واسطات، يلا امشي. علاوي يا علاوي. علاوي الذهب، شلون صحة؟ شلون؟ اخبارك؟ الله يسلمك، هلا ورقة وشلونك عمو؟ الله يسلمك حبيبي. علاوي سمعت بالغرفة الزجاجية؟ اي هاي مال التبرعات. اي يلا خلينا نبدل ونروح. زيود وين نروح؟ قاعد يطبون بس العرف. علاوي احنا رايحين نتبرع، احنا ما رايحين نروح نقعد يمهم او نطلع بال live مالتهم. زيودي ثاني شغله، المبلغ نص بجيبهم ونص عود يتبرعون به للعالم. علاوي هذا تفكيرك اكبر غلط، ناس عايفه شغلها وعايفه اعمالها 10 ايام مسجونه بهاي الغرفة لاجل يساعدون الناس الفقراء. كلامك بوجهه نظر، بس انا خايف ومتردد، خاف اتبرع ونص يروح بجيبهم ونص عود يتبرعون به. بابا الله يحط لهم فلوس خطيه. عافية رقاوي هسه جمت احبك. ما طول الجهال وافقوا، اذا بيها صالح، خلينا نروح ندعمهم ونوقف وياهم. والله عجبتنا علاوي وغيرت تفكيرك بسرعة، خلينا نروح ندعمهم ونوقف وياهم كل احنا، انتم المتابعين هم ما توقفون وياهم.